اليوم احنا بسطح الجناي سيد مرتضى. هاي افحل ماله مفروده، هسه راوي يكون مطيار. هاي افحل شوفها مفروده، هاي طوايرها، هاي صغار عنده. هسه نطلع ونطير ونراويكم هذا الجو. شوفه جو زين. ايه نتريق ونطير. ايه خلينا نتريق وهسه نطير لكم. يصير واحد زين. هذا سيد مرتضى، هذا براج اصلي، بطل حكيميه. هذا ابو سيف هم بطل حكيميه، هذول كلهم ابطال حكيميه بالبصرة. هسه شوية ونطير لكم. ما جاي تشوفه؟ ها؟ ناس صدق والله. تعال هنا بكان. لا هاي هاي. لا صعد هنا. لا يمك. هيك شوفها مال هذا. ليش؟ اي يابا. اي شوف هوش الطارد. هوش الطارد والله مال ابو العرق. والله مخاليف. اجت هاي جنحين. يلا بس جنحين ليش عدلتي؟ لا طالعه بوجه دكتور. ها جاية. يا زين لا تقلب روحها هي، لا تقلب. طالعه على حسين. لا هاي وينها؟ لا حبيبي. دكتور جقاره. لا ما اريد. وين هذني مالاتنا؟ هذني هسه المطار الثاني انا اعلم. وهذا اللي يريد يطلع الزاجل، الزاجل ولا البولوني؟ قدام البولندي. اخذت مطارها وهي صغار. ايوه عليك. والله رقم جرها. والله خوش. والله خوش جاي تطير. يمكن قربه جاي بوجهه. جاي ترجع هسه هنا شوف. هسه شوف ورجعت. لو قلب روحها بالنار كان صارت فوق، بس هسه تطلع من هناك. راح تطلع من هناك، فرت محيط. فرت على المحيط. هاي تشوفها؟ والله العظيم تسقطها. يا الله. تنقص. اي تنقص، نقص. هي من تطلع وما حد يخبطها. اي. مكملة والله. مكملة الطيور. طيب. هسه ترجع مرة ثانية الواحد. شوف اخوان من تكمل الطيور تطير براحتها، كملها ذيولتها رقبها تطير براحتها. غريب هذا الشيء. لا مالتك؟ صدق؟ لا بروحه. بس مو مال يخبط، كان مسوده. هاي بال70 فحل، 70 فحل هذا، شوف. ابو بنين، بنين شوفه شوفه. هذا طبعا بيتي لا بيها بعد، بيها دقه دقه. دقه اخذت علي بيها. بيها بعد. اشوف. طير متمم، جنحه كامل نظيف، منطي علاجات، كورس ديدان وكورس تنفسية وكورس التهابات وفيتامينات. بعد شو ما يصير الطير زين؟ طبعا كلها اخوان لازم هيك تسوون، تنطيهم 3 كورسات حتى تطيب الطيور تصير زينة، تنصح تصير زينة، يصير بيها حيل فصل. بعد تو شملت البارحة كانت شرجي، يعني الطيور بعدها ما ماخذ استقرارها. تحط يمك. تحط هنا؟ ايه لا احط. هسه كان خبطنا كومة ما لبنت بيها، فرت هاي منا هاي منا هاي منا هاي منا، ردنا بس تخبط حتى نراويكم اياها، ما خبطت. ذيك بعيدة. يلا اخوان نلتقيكم بغير جناية ان شاء الله، وانا راح نعرضها. لا تنسون الاشتراكات واللايكات. ايمان الله.